بالختم بتاعه ب 1000 جنيه، في الاختام بتاعته اهو ب 1000 جنيه. بص الاول احنا هنعمل ايه؟ هنعرض لون عشان تاخد سكرين شوت، بعد كده هقول لك الاوبشن بتاعه. ادي لون اسود في ابيض، اسود ساده وابيض ساده، اتفقنا كده؟ تقدر تاخد ايه؟ سكرين شوت. بص يا باشا، تعالى يا انس تعالى، ادي تفاصيل القطعه دي اير ماكس اهي 720، وادي ختم اهو، وادي ختم اهو، وادي ختم اهو، والهيليوم بتاعنا حقيقي اهو. بص اهو باين اهو. تعالى يا انس اهو، تمام اهو. ايه رايك؟ كل حاجه باينه يا انس صح؟ تعالى بقى نبص تحت الفرش. تمام، ادي الفرش بتاعنا اهو، تمام الفرش اهو، وادي تحت الفرش اهو. ايه رايك؟ تقفيل حلو، تمام اهو. وادي ايه اهو فيتنامي، تمام باينه باينه. ده ب 1000 جنيه. انت بقى بينك وبين نفسك تقول ميرور، فيتنامي، صيني، هندي، تايواني، ملناش دعوه. انت قول اللي انت عايز تقول. انا اقول ايه بقى؟ انا اقول لك ان انا ببيع لك قطعه محترمه، خامه محترمه، هتريحك، هتمشي على اي لبس، كل الالوان موجوده ب 1000 جنيه. يبقى انا وفرت لك المعادله الصعبه، متهيألي وفرتها لك. عارف ده بكام؟ ماليش دعوه. مش عارف؟ انت كده كده الحمد لله واثق فينا وعارف ايه هو سنتر المصطفى. فوانت مغمض عينك استأذنك الحق مقاسك. اللهم بلغت. الله المستعان. السلام عليكم.